She died because she was overheated. She was cooked. I know she died very quickly after her temperature reached 107 or 108. السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة للاهتمام، فإذا كنت تحب هذه النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. قبل ما نبدأ مقطعنا اليوم، طبعا أغلبكم يدري أن الفترة اللي طافت طول الفترة اللي طافت قاعد أشتغل على كتابي الجديد اللي هو سوهات، وأدري أن الكثير منكم ناطره، فالحين أقدر أقول لكم أن الكتاب تقريبا خلصنا كل إجراءاته وما بقى شيء على إطلاقه. مبدئيا راح يصير في طلب مسبق، وأول 500 شخص يطلبونه راح توصل لهم النسخة المميزة. أكثر شيء محمسني على إطلاق الكتاب هو حماسكم له. من أول مرة تكلمت لكم عنه، حاليا عندي بموقعي أكثر من 1000 شخص مسوي حساب بالموقع، وهو موقع جديد مو الموقع اللي طاف، فمعناته ال 500 نسخة المميزة راح تخلص بسرعة. فمن الحين قاعد أقول لكم خلوكم متابعين سنابي أول بأول، عشان أول ما أطلق الكتاب تقدرون تطلبونه طلب مسبق، وإن شاء الله توصل لكم النسخة المميزة. أنا عن نفسي ودي أحط كل النسخ نسخ مميزة، لكن تكلفة النسخة المميزة جدا كبيرة، فما ينفع أحط كل النسخ نسخ مميزة. فكرة النسخة المميزة سويتها علشان الناس اللي ناطرة أول بأول انتظارها هذا جدا يعني لي، وعشان حماسهم لازم يكون لهم شيء مميز. فالحين راح تحصلون رابط موقعي والتطبيق مالي موجود تحت بالدسكربشن. يفضل انكم تحملون التطبيق عشان يوصل لكم اشعار اول ما ينزل الكتاب. الكتاب راح يكون بهالشكل من قدام، وراح يكون بهالشكل من الداخل، والكتاب عبارة عن اقتباسات وتحت مواقف تعلمت من هالاقتباسة. باختصار الكتاب عبارة عن مشاعر وشوية من اسرار حياتي اللي يمكن حتى اهلي ما يعرفونها. وبالاخير حلو ان الكتاب هذا يكون ذكرى مني عندكم. الحمد لله بعد نجاح كتابي الاول بعنا تقريبا اكثر من 80,000 نسخة بسنة، نجاح جدا كبير بعالم الكتب وبأرقام موثقة من المكاتب الكبيرة نفسها. فالحمد لله هذا كله بتوفيق من رب العالمين ثم انتم. فهذا الشيء اللي خلاني اسوي كتاب ثاني، فكرته شوي تكون مختلفة عن الكتاب الاول عشان ما تحسون بملل وانتم تقرونه، لكن المواقف اللي حصلت لي اللي كتبتها بالكتاب هذه تعتبر قصص قصيرة من حياتي البسيطة جدا. فبس، والحين خلونا ندخل بقصة اليوم. أكيد هذه مو أول مرة نسمع فيها عن جريمة قتل، سمعنا عن الكثير من الجرائم من قبل، وسمعنا عن طرق مختلفة حسستنا أن البشر قاموا يتفننون بهالجرائم. بس من بين الكثير من الجرائم اللي غطيتها بقناتي، هذه راح تكون أغرب جريمة ممكن تمر عليكم، بالذات أن سلاح الجريمة غير اعتيادي، شيء أبدا ما تتوقعونه، وأنا متأكد أنه موجود بكل بيت، ويمكن أنت تكون توك مستخدمه. اليوم راح نغطي الأحداث المروعة لجريمة قتل باستخدام واحد من أبشع الطرق، والضحية للأسف تبلغ من العمر أيام. شنو أحداث هالقصة؟ وهل المجرم مجنون أو مختل عقلياً؟ تابعوا معي التفاصيل من البداية. تبدأ أحداث قصة اليوم في تاريخ 30 أغسطس من سنة 2005 في ولاية أوهايو الأمريكية، والموقف كان كالتالي. لما وصل شخص اسمه تيرل وصديقته اللي اسمها تشاينا إلى مركز طبي للأطفال، وكانت الساعة 7:15 صباحا، كان تريل يشيل طفلتهم الرضيعة باريس، واللي كانت تعاني من درجة حرارة مرتفعة وإصابات جدا خطيرة. على طول الدكاترة بسرعة بدأوا يفحصون الطفلة ويحاولون يساعدونها ويسعفونها، وقالوا لأمها وأبوها إن الطفلة تعرضت للحرق، وكانت درجة الحرارة اللي تعرضت لها 95 درجة، والطفلة ما قاعد تتنفس وما في ضغط دم والنبض متوقف. وعلى الرغم من هذا ما وقفوا محاولة لإنعاشها اللي استمرت 15 دقيقة. بهذا الوقت كانوا تريل وتشاينا بغرفة منفردة، وكانوا منهارين ويصرخون ويبكون، شيء مو طبيعي اللي قاعد يشوفونه ببنتهم. فكان يقول تريل حق تشاينا انت قاعد تسمعين الأطباء شو يقولون؟ تعرضت لدرجة حرارة 95 درجة، الرقم جدا كبير لأي إنسان يتعرض له. فكانت ترد عليه تشاينا وتقول إن باريس ما تعرضت للحرق أصلا. فالأطباء سمعوا هالجدال اللي كان يصير بينهم، وهذا كلام أحد الممرضات. Just yelling out that her baby was not burned, that her skin was peeling off. فبعدها بدقائق أعلنوا موظفين الطوارئ وفاة الطفلة.
الأطباء كانوا في وضع حيرة، مستغربين من سبب الوفاة، لأن الأشياء اللي عانت منها الطفلة كان شيء جدا كبير، ومن الواضح أن الطفلة باريس تعرضت لحروق من شيء غريب، وهالشيء سبب لها حروق غير معتادة. يعني مثلا مو سائل حار سبب لها حروق، أو مو حروق من النار بشكل مباشر، شيء غريب راح نعرف بعد شوي وراح ننصدم كلنا. غرابة هالحادثة خلوا الأطباء يضطرون انهم يتواصلون مع الشرطة، لأن في احتمال أنها تكون جريمة مو شيء طبيعي، لأن الأطباء بدورهم سألوا الأهل شنو نوع الحرق اللي تعرضت له البنت، فكلام الأهل ما كان مقنع بالنسبة للأطباء. فأنتم شايفين لأي درجة كانت إصابتها غريبة؟ شوفوا راح أشرح لكم بالضبط شلون كانت حالتها، بس قبلها خلونا أول شيء نتعرف على الأم والأبو ونعرف منو هم. أول شيء خلونا نتكلم عن الأم تشاينا. الأم بهذاك الوقت كانت تبلغ من العمر 25 سنة، وهي أم ل3 أولاد أعمارهم ما بين ال9 وال7 وال4 سنوات. وكانت تشاينا تعيش في شقة مع صديقها اللي هو تيرل، وأنجبت من تيرل طفلتها الأخيرة اللي هي باريس. وباريس بهذاك الوقت كان عمرها 28 يوم إلى أن توفت. تيرل كان مدمن مخدرات، وكان دائما يتهاوش مع تشاينا، لأن أغلب الأحيان ما يكون بوعيه، وأحيانا من كثر ما يتهاوشون مع بعض وصوتهم جدا عالي الجيران يسمعون صوتهم وهواشهم. المهم خلونا نرجع مع بعض قبل حدوث الحادثة بيوم، يعني في تاريخ 28 أغسطس. بهذا اليوم تهاوشوا هوشة جدا قوية تيرل وتشاينا، وكان صوت صراخهم عالي لدرجة ان احد الجيران انتبه لهوشتهم وشهد انه شاف تيرل وهو يطق تشاينا. الجار ما قدر يفهم شنو سبب الشجار اللي صار بينهم، لكن اللي كان من الواضح انه هوشة كبيرة، لكن ما قدر يعرف شنو تفاصيلها. المهم في المستشفى سألوا الاطباء تشاينا شنو صار بالليلة السابقة، علشان على الاقل ممكن يعرفون شنو اللي صار مع البنت، او لعل وعسى يعرفون شيء ممكن يساعدهم. تشاينا قالت ان الليلة السابقة هي وتيرل تركوا الأطفال بالشقة مع ليوندا. منو ليوندا؟ ليوندا هي أخت تشاينا. فقالوا احنا تركناهم بالشقة مع ليوندا وطلعنا عشان نخلص بعض المشاوير. وفي تمام الساعة 2 بالليل تقول تشاينا انا رجعت للبيت بروحي بدون تيرل، وعلى طول رحت خذيت باريس وحاولت اني اشربها حليب لكن ما شربت، وحسيت ان جسمها دافي، فتقول خذيتها ونومتها بسرير صغير ووجهت المروحة عليها وتركتها ونمت. وتقول بعدها قمت الصبح وجهزت اطفالي الثلاثة علشان يروحون المدرسة، وبعد ما تأكدت انهم ركبوا الباص رجعت دخلت البيت علشان اشوف باريس واتطمن عليها. تقول تشاينا هني حسيت بشيء مو طبيعي، فعلى طول اتصلت على تيرل علشان يرجع الشقة بأسرع وقت وناخذ باريس ونوديها للمستشفى. طبعا هذه هي رواية تشاينا اللي ما فادت الأطباء بشيء، لأنها ببساطة ما تكلمت شنو اللي صار مع الطفلة اللي أدى لهذا النوع من الحروق الغريبة. لهالسبب الأطباء اضطروا أنهم يكلمون الشرطة ويفتحون ملف تحقيق. فعلى طول الشرطة استدعوا تيرل وتشاينا عشان يحققون معاهم. أول ما وصلوا تشاينا وتيرل لمركز الشرطة تم سؤال تشاينا مرة ثانية عن اللي صار بالليلة السابقة. هني تشاينا قالت اللي صار لكن برواية مختلفة عن الرواية الأولى اللي قالتها. قالت تشاينا إنها وصلت البيت ما بين الساعة 9:30 إلى 10 مساء، وكانت أختها ليوندا تنتظرها بهذاك الوقت، وقالت إن الطفلة كانت بخير. فتقول تشاينا خذيت باريس بحضني ونمت بالصالة، وفي حوالي الساعة 2:30 بالليل قمت على صوت باريس وهي تبكي. فتقول قمت ورحت سخنت لها الرضاعة بالميكروويف. فتقول بعدها رضعتها وبدلت حفاضتها، وبعدها خذيتها بحضني ورجعت نمت. وبعدها تكمل كلامها تشاينا وتقول اليوم الثاني لما قمت الصبح كان تيرل نايم جنبها على الكنبة لكنها ما لقت باريس. تقول ظنيت ان تيرل نومها على سريرها الصغير، لكن لما حققوا مع تيرل قال ان هالشيء ما صار. فهني الشرطة سألوا تيرل متى رجعت البيت وين كانت الطفلة لما رجعت البيت. قال تيرل ان انا رجعت البيت الساعة حوالي 3 إلى 4 بالليل، ويقول اول ما دخلت الشقة نمت على الكنبة اللي موجودة بالصالة، ويقول لما قمت من النوم شفت الطفلة باريس على الكنبة الثانية ومتجمدة وميتة. انزين الحين صار عندنا لخبطة. الأم ما تدري منو اللي شال الطفلة من جنبها، والأبو حسب شهادته ما عنده علم عن الشيء اللي صار وما لمس الطفلة بهذيك الليلة نهائيا. تشاينا وتريل كانوا في حالة جدا سيئة، اثنينهم يبكون ومو قادرين يسيطرون على مشاعرهم اتجاه فقدهم لبنتهم، لهالسبب كانوا يخربطون بالكلام. المهم الشرطة بعد ما سمعوا شهادة الوالدين قرروا الشرطة انهم يفتشون شقتهم ويبحثون عن أدلة ممكن توصلهم لحل هاللغز الغريب ويعرفون هالرضيعة المسكينة شنو الشيء اللي تعرضت له. المهم بعد ما وصلوا الشرطة للمكان بدأوا يفتشون الشقة ويفحصون الأشياء اللي ممكن تكون السبب في الحرق. الشرطة عارفين إن باريس تعرضت للحرق بس مو لاقين دليل ولا شيء بالشقة قاعد يساعدهم. المهم وصل للمحققين تفاصيل من الطب الشرعي اصدمتهم وحيرتهم أكثر.
خلوني أوصف لكم الحالة اللي كانت عليها الطفلة. جسد الطفلة كان بارد من الخارج وصلب وما عليه أبدا آثار حروق، بس الجلد كان متقشر. والأغرب من هذا الطفلة كانت لابسة لبس نظيف جدا، ولكن بناء على إصابتها كان من المفترض يكون على لبسها جلد أو سائل أو أي أثر. هذا كان الفحص الخارجي لجسم باريس. أما الفحص الداخلي فكان أغرب شيء ممكن يمر عليكم وأسوأ شيء. راح أذكر الفحص الداخلي بالتفاصيل، وأنا أعتذر منكم على التفاصيل اللي راح تسمعونها. الفحص الداخلي بيّن أن دم باريس تعرض لدرجة حرارة القليان، يعني أكثر من 100 درجة، شيء يصدم. وكانت أعضائها الداخلية كلها محترقة، ومو بس كذي، كانت الحروق متفاوتة ومو متساوية. فمثلا ظهرها ما تعرض لأي حرق، وكأن الإصابات جت على أماكن معينة بالجسم. أدري أن هذا الوصف مؤلم وأعتذر منكم مرة ثانية، لكن فقط عشان تكونون بالصورة وتعرفون هالرضيعة هذه شنو تعرضت له. واللي راح يصدمكم أكثر لما نعرف شنو الشيء اللي أدى لهذه الحروق. المحققين فتشوا البيت بس يبي يعرفون شنو الشيء اللي سبب هالحروق، الشيء اللي حيرهم. فحصوا الدفاية، فحصوا الأجهزة الكهربائية، حتى الفرن اللي بالمطبخ فحصوه، لكن ما توصلوا للطريقة اللي تم حرق هالطفلة فيه. خلاص الحين هم متأكدين البنت هذه تعرضت للحرق المتعمد، لكن شنو هالشيء اللي انحرقت فيه ما يدرون، منو الشخص ما يدرون. فتم تفتيش الشقة كذا مرة، لكن كل النتائج كانت سلبية، ما وصلوا للشيء اللي هم يبونه. الشيء الوحيد اللي لقوه طبق بلاستيكي كبير وفيه شوية ماي، ما كان الماي نظيف. فلما سألوا تشاينا عن هذا الشيء قالت لهم اني سبحت باريس في ظهر هذاك اليوم، وتقول نسيت اني اقط الماي. وهني تم اخذ بعض من المادة اللي موجودة علشان يفحصونها ويتأكدون منها. فبعدها توجهوا الشرطة للجيران وتم استجوابهم وسؤالهم عن اي شيء يخص هالحادثة. وهني صرح احد الجيران انه شاف تشاينا واقفة عند شباك غرفتها حوالي الساعة 4 الفجر. وقتها الشرطة رجعوا ومسكوا تشاينا وحققوا معاها المرة الثانية، وقالوا لها انت مو قلتي ان بهذاك الوقت يعني الساعة 4 الفجر كنتي نايمة؟ شلون أحد الجيران يقول إنك كنتي قاعدة؟ ما كنتي نايمة. توترت تشاينا وكأنها كانت تحاول تخش شيء، لكنها بالنهاية اعترفت وقالت للشرطة بصراحة أنا بهذاك الوقت كنت قاعدة ما كنت نايمة، وكنت أنطر تريل إنه يرجع البيت لأنه كان ماخذ باريس معاه، ويوم رجع البيت تريل كانت باريس بإيده ميتة. هني الشرطة سألوا تشاينا قالوا لها ليش ما قلتي لنا هالمعلومة من قبل؟ فردت عليهم وقالت أنا أحب تريل وما أبي أورطه، عشان كذي حاولت إني أبعد الشبهات عنه. زين الحين الحمد لله عندنا مشتبه به اللي هو تريل. الشرطة هني سووا مع تريل تحقيق ثاني وسألوا وين كنت ومتى رجعت البيت. تريل هني كرر نفس روايته الأولى وما غيرها أبدا. ولما قالوا له أقوال تشاينا قال للشرطة أصلا باريس كانت مع أمها طول الوقت وتشاينا قاعد تكذب عليكم. فعشان كذي الشرطة أطلقوا سراحة، لأن كلامه بالمرة الأولى وكلامه بالمرة الثانية مطابق، ما غيره أبدا. بالمقابل تشاينا روايتها الأولى كانت غير عن الثانية وكل شوي قاعد تغير، وزادت عليهم الرواية الثالثة بعد أقوال الجار. فهني اضطروا الشرطة أنهم يلقون القبض على تشاينا بتهمة تعريض طفلتها للخطر، لأن حسب الشيء الظاهر هي كانت الوحيدة اللي موجودة مع باريس وقت إصابتها. المهم مرت أيام قليلة بعد القبض على تشاينا، والطبيب الشرعي ما عنده أي فكرة عن سبب وفاة الطفلة إلا أنها تعرضت لحروق مجهولة. وإذا كانت جريمة فوين سلاح الجريمة؟ لأن إذا ما في سلاح الجريمة فمعناته ما في جريمة. لكن تذكروا أن هالشيء مو بالضرورة يكون صحيح. لحد الحين الشرطة ما أثبتت شيء، ما أثبتت أن هذه جريمة. لحد الحين ممكن يكون حادث أو ممكن يكون في طرف ثالث ما نعرفه هو المسؤول. تشاينا بالسجن ما وقفت بشيء على طفلتها اللي فقدتها، وفوق أنها فقدت طفلتها بطريقة جدا بشعة مسجونة وبدون دليل عليها، فقط ساجنينها بتهمة تعريض الطفلة للخطر. المهم بعد أيام قليلة حكمت المحكمة ببراءة تشاينا وتم إطلاق سراحها من السجن. وفي بداية العام التالي اللي هي سنة 2006 كان الطبيب الشرعي قاعد يطلع على أبحاث تم إجراءها على مجموعة خنازير، ومن ضمن هالأبحاث هذه تجارب صارت على الخنازير بالميكروويف، واللي هي وضع الحيوانات في ميكروويف وتسخينهم، ويدرسون الإصابات اللي تتعرض لها الحيوانات بعد ما يتم تسخينهم داخل الميكروويف. كانت الخنازير اللي تم إجراء عليها التجارب حجمهم كان تقريبا بحجم طفل رضيع، لأن أكيد الميكروويف ما راح يقدرون يحطون فيه خنزير كامل، الخنزير أكبر من الميكروويف، فكانوا يأخذون خنازير صغيرة اللي بحجم الرضيع ويحطونها بالميكروويف. وأثناء بحث الطبيب الشرعي انتبه لحادثة صارت في ولاية فرجينيا لطفل رضيع تم قتله باستخدام الميكروويف.
خلونا مع بعض نرجع لهالحادثة مات هالطفل المسكين اللي انحرق داخل الميكروويف. الحادثة هذه صارت سنة 1999 23 سبتمبر لما تم العثور على الطفل جوزيف لويس البالغ من العمر شهر واحد فقط وهو ميت بالميكروويف، وعلى جسمه بقع وحبوب حمراء. وبعد فحص الطفل تبين انه توفى بعد ما تعرض جسمه للحرارة لمدة 10 دقائق داخل الميكروويف. وصلت حرارة دمه 106 درجة. تحقيقات الشرطة وصلت ان الام اليزابيث ام الطفل جوزيف كانت هي المسؤولة عن قتل الطفل. اليزابيث في ذاك الوقت لما سوت الجريمة وقتلت طفلها كان عمرها 17 سنة، وكانت تتعاني من نوبات صرع واكتئاب، وزاد عليها هالشيء حملها بطفلها جوزيف بسبب انها وقفت ادويتها. والد جوزيف صرح للشرطة ان اليزابيث كانت تتعاني من نوبات صرع حادة، وخصوصا بعد وفاة اخوها بحادث سيارة مؤخرا. كانت تشوف الدنيا بشكل سوداوي. واخر شيء تتذكره اليزابيث انها حطت رضاعة الحليب بالميكروويف، بس في الحقيقة كان هذا وهم، كانت تتوهم، وفي الواقع كانت حاطة طفلها بدال الرضاعة. وفي هالقضية تم الحكم على إليزابيث بالسجن 5 سنوات بتهمة القتل الغير متعمد. وبعد الحكم كانت إليزابيث تبكي وتقول أنا أحب ولدي وراح أظل أحبه، أنا فعلا ما أتذكر أني سويت هالشيء الفظيع. الطبيب الشرعي اطلع على ملف القضية هذه وطلب الفحص الطبي الخاص بالطفل جوزيف، والنتيجة أن الحروق كانت مشابهة لحد كبير مع حالة الطفلة باريس. من بعد هالشيء تم الرجوع مرة ثانية لقضية باريس، وقرروا الشرطة أنهم يرسلون محققين علشان يعيدون البحث بالشقة اللي فيها تشاينا وتيرل، بس هالمرة كان هدفهم الأساسي هو الميكروويف. بهالوقت كانت الشقة فاضية تماما لأن تيرل وتشاينا هجروها بعد وفاة طفلتهم، وعلى الرغم من هذا كان الميكروويف ولله الحمد ما زال موجود. وفي يوم 18 مايو من 2006 أخذت الشرطة الميكروويف من الشقة وتم إرساله لمختبر الجرائم. الطبيب الشرعي بعد ما شاف الميكروويف قال إن الميكروويف حجمه مناسب لحجم الطفلة باريس، وبعد فحص الميكروويف من الداخل تبين وتحديدا في السقف وجود DNA يرجع للطفلة باريس. وهم كذلك الطبيب الشرعي اكتشف ان الحروق اللي كانت على جسم باريس متناسبة مع عنصر التسخين الموجود في هالنوع من الميكروويفات، واللي تبين لهم انه تم تشغيل الميكروويف والطفلة كانت نايمة على ظهرها داخل الميكروويف. وهالاشياء فسرت لهم وبوضوح ليش كانت الحروق على جسمها من فوق، وعلشان كذي ما تم اصابة ظهرها بالحرق. الحين اعثرت الشرطة واخيرا على سلاح الجريمة اللي هو الميكروويف. ابدا ما حد كان متوقع هالسلاح. احنا سمعنا عن سلاح جريمة يكون مسدس، تكون سكين، هالامور، بس ان ميكروويف يكون سلاح جريمة هذا ابدا غير متوقع. لكن الحين بقى عندنا اهم شيء اللي هو المجرم. منو المسؤول عن وضع طفلة رضيعة عمرها 28 يوم داخل ميكروويف، وليش؟ بحسب تقرير الطبيب قال ان الطفلة باريس توفت ما بين الساعة 1 إلى 3 بالليل بعد ما تم تسخينها لأكثر من دقيقتين داخل الميكروويف، وماتت بسرعة بعد ما وصلت درجة حرارة جسمها إلى 107. والحين صار لازم يرجعون للشخصيات الأساسية بهالقضية واللي هو والد ووالدة الطفلة، ويفهمون منهم شو اللي صار بالضبط، وصار لازم يعترفون منو اللي كان مع الطفلة بهذاك الوقت. تاريخ 27 نوفمبر من 2006 تم القبض عليهم مرة أخرى والتحقيق معهم بهالقضية. بدأت المحاكمة الأولى اتجاه الأم تشاينا لأنها هي اللي كانت مع الطفلة بالبيت. تريل صدم الجميع بمعلومة ما ذكرها من قبل. قال تريل إن أحد أبناء تشاينا، لأن أبناء تشاينا الثلاثة مو عياله، هو فقط بنت باريس، الثلاثة عيال تشاينا من رجال ثاني. فأحد أبناء تشاينا قال لتريل إنه طلع جثة باريس من الميكروويف بعد ما حطها ولد اخت تشاينا، لان بهذيك الليله اخت تشاينا هي اللي كانت عند الاطفال، فولدها كان معاها وهو اللي حط باريس داخل الميكروويف. وبالمناسبة ولد أخت تشاينا طفل، وشهد على هالحادثة طفل آخر بعمر 8 سنوات، وقال فعلا أنا شفته وهو يتسلل وياخذ الطفلة باريس ويحطها بالميكروويف. الحين مو واضح عندنا هل ولد أخت تشاينا كان نايم عندهم، لأن أخت تشاينا بعد ما رجعت تشاينا طلعت من البيت، ومن الواضح أن الطفلة انقتلت الساعة 1 الفجر، معناتها أخت تشاينا ما كانت موجودة. فهل الطفل كان نايم عندهم؟ ما ندري. راح نتساءل هل ممكن طفل يقدر يسوي هالشيء؟ في الواقع سجلت الشرطة حوادث
حوادث كثيرة لأطفال اقتلوا بطرق أبشع من هذه. فبالنسبة لتساؤلاتنا إن هل الأطفال ممكن يسوون هالشيء، فالإجابة هي إيه فعلا ممكن ويسوون أكثر، لأن الحين بزمننا هذا صار إن العمر مو مقياس إن الشخص يسوي جريمة أو لا. لكن السؤال الأهم، هل فعلا ولد أخت تشاينا هو المسؤول؟ بعد التحقيق في هالأمر أعلن القاضي خطأ المحاكمة، واكتشفوا إن تشاينا خذت الطفل وهددته وأجبرته إنه يقول هو اللي سوى هالشيء، وهم أجبرت الطفل الشاهد اللي هو ولدها واللي كان عمره 8 سنوات إنه يشهد ضد هذاك الولد الثاني. فالشرطة اكتشفوا هالحيلة هذه بسهولة، وتشاينا اعتقدت إنها أذكى منهم. المهم بعد 3 جلسات متفرقة لمحاكمة تشاينا، حاول محاميها جون ريون إنه يدافع عنها بشتى الطرق، وحاول إنه يقنعهم إنها غير مسؤولة، وكل مرة قاعد يرمي التهمة على أشخاص ثانيين. وكذلك حاول إنه يقنع القاضي إنها تعاني من مشاكل عقلية. لكن بتجيكم الحين حقيقة الموضوع صار كالتالي: في ليلة الحادثة وفي تمام الساعة 7 مساء طلعوا تشاينا وتريل من شقتهم وتركوا أطفالهم مع ليوندا اللي هي أخت تشاينا، وبعدها توجهوا لمكان علشان يشترون منه زجاجة كحول، وراحوا لحديقة قريبة قعدوا فيها ويشربون. ومن هني بدت الهوشة اللي ذكرتها ببداية القصة، واستمرت إلى أن ركبوا السيارة، وبعدها وصلوا لمواقف السيارات اللي عند شقتهم، واشتد الكلام بينهم. وصلوا لمرحلة أن نزلت تشاينا من السيارة ولحقها تريل وطقها على وجهها ودزها على الأرض. فهني تشاينا قامت وعضته، يعني كانت هوشة حادة جدا. والشهود يوصفون حالتهم أنهم كانوا سكرانين حيل، وبالذات تشاينا اللي كانت بالغصب تقدر تمشي. تشاينا قالت للشرطة أن سبب الهوشة اللي صارت بينهم كانت على قيادة السيارة، لكن بعدها اعترفت أن السبب الهوشة الرئيسي هو الاعتراف بنسب الطفلة باريس، أنه لازم يعترف أنه هو أبوها، لأن تريل ما يبي يعترف وقال أنت خاينتني أصلا، وأنا أدري أن هذه الطفلة مو بنتي، فأنا أكيد ما راح أعترف فيها. بس في الحقيقة باريس هي بنته، والشرطة بعدين أثبتوا هالشيء. نكمل اللي صار. بعد ما نزلوا من السيارة دخلت تشاينا الشقة وشافتها أختها ليوندا، وهي كانت بحالة سيئة وغير واعية بشكل كامل. فقعدت معاها حوالي 40 دقيقة، بعدها تركتها وراحت بيتها. وعلى الجانب الثاني توجه تريل لشقة صديقة كان معروف عنه انه يبيع مخدرات، وقعد عنده الى ان طلع الصبح. وفي الصباح توجه تريل لشقته، واول ما دش شاف باريس نايمة على الكنبة بالحالة اللي ذكرها بالتحقيق. تشاينا رفضت تعترف بأي شيء، لأن الشرطة كان عندها الأدلة الكافية لإثبات التهمة عليها. تحليل المادة اللي بالطبق البلاستيكي كان متطابق مع المادة اللي لقوها بالميكروويف، واللي هي كانت بالواقع جلد الطفلة باريس. بالإضافة إلى أن تشاينا كانت هي الوحيدة مع باريس بالشقة، وأثناء وجودها بالسجن تهاوشت مع مرة، وبنص الهوشة هالمرة قالت لتشاينا يا قاتلة الأطفال. فصرخت عليها تشاينا وقالت ما كنت أقصد إني أسوي هالشيء. وهم بعد في سجينة ثانية كانت مرافقة تشاينا، فكانت من السوالف اللي سولفت تشاينا لهالمرة هذه، قالت إن أنا حطيت طفلتي باريس داخل الميكروويف بس ما كنت أقصد، كنت بحالة سكر شديدة. إذا نبي نتكلم بالواقع، تشاينا كان عندها سجل إجرامي سابق، واللي هو في سنة 2000 تم إدانتها بتهمة اختطاف، وفي سنة 2002 تم القبض عليها للمرة الثانية بتهمة التزوير، والحين هي مدانة بتهمة قتل. بس كان من المهم جدا معرفة هل تشاينا تعاني من مشكلة عقلية أو لا. تم عرض تشاينا على الطبيب، والنتيجة كانت كالتالي. وبعد 3 محاكمات استمرت إلى سنة 2011 تم الحكم على تشاينا بالسجن مدى الحياة بتهمة القتل العمد. Dayton mother breaks down when a jury finds her guilty of cooking her baby to death in a microwave. Finds the defendant, China Arnold, guilty of the crime of aggravated murder for the death of Paris Talley on August 30th of 2005. بعد إصدار الحكم نزلت تشاينا راسها وبدت تبكي، وكانت أختها ميشيل تبكي بحرقة وتقول إن تشاينا هي جزء من العائلة وجزء منها. That's my sister. She means so much to me. That's my sister. That's the family. I was at work. She called on me and said something happened to me.
بس المثير للحيرة انها ما نزلت دمعة واحدة على اللي صار حق بنت اختها اللي هي باريس الرضيعة المسكينة اللي انقتلت من ايد امها اللي هي اختها داخل الميكروويف. يعني ما كسرت خاطرها ابدا، بس كسرت خاطرها اختها المجرمة مسكينة جزء من العائلة. فبما ان اختك جزء من العائلة روحي معاها السجن، دشي معاها، عيشي معاها بالسجن، لانكم انتم الاثنينكم تستحقون تكونون بنفس المكان. اللي صدمني اثناء بحثي بهالقصة ان هذه ما كانت الحالة الوحيدة لموت طفل رضيع داخل الميكروويف وعلى يد امه. فعلا البشر وصلوا لمراحل مخيفة لدرجة انهم صاروا يبتكرون اغرب الطرق واسوأ الطرق لتنفيذ جريمتهم. باريس كانت ضحية بريئة ما كملت شهر بهالحياة، وكل ذنبها انها كانت بنت غير مرغوب فيها لأم تجردت عن الرحمة. وبس، ولهني نقدر نقول انه وصلنا نهاية قصة اليوم. اذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان اذا حابين تدعموني، ويعطيكم الف عافية واللي جاي احسن.